السلام عليكم، معكم كريم وأهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. بفيديو اليوم عنا قصتين. القصة الأولى من الولايات المتحدة الأمريكية، تحديدا من ولاية فلوريدا، وهي الولاية اللي جرت فيها أحداث القصة. القصة بتبدأ بتاريخ 8 نوفمبر من عام 1997 لما اتصلت سيدة من مدينة ليك وورث بالطوارئ وبلغت عن اختفاء صديقها اللي عايش معها بنفس البيت. صديقها المختفي اسمه ويليام إيرل مولت، من مواليد عام 1957، يعني كان عمره بوقتها 40 سنة. طيب إمتى كان آخر ظهور لويليام؟ آخر ظهور إله كان بتاريخ 7 نوفمبر، يعني قبل التبليغ عن اختفائه بيوم واحد. كان ويليام برات البيت بدون ما يخبر صديقته وين هو، وحوالي الساعة 9:30 المساء اتصل فيها وقالها إنه رح يرجع بعد شوي على البيت، يعني خلال ساعة بيوصل. انتظرت ساعة وساعتين وثلاثة، بس على غير العادة ويليام لا وصل ولا اتصل. لهيك تاني يوم بلغت مباشرة عن اختفائه. بدوا الشرطة عمليات البحث عن ويليام، بس بدون أي فائدة. ما كان في له أي أثر، كأنه الأرض انشقت وبلعته. بدت التحقيقات بالقضية، وقدروا المحققين يتوصلوا للمكان اللي اتصل منه ويليام بصديقته يوم اختفائه، وهالمكان هو هاتف عمومي قدام أحد الملاهي الليلية. لما سألوا بالملهى الليلي قدروا يعرفوا أنه ويليام كان سهران فيه بهديك الليلة مع أصدقاء ويليام اللي كانوا قاعدين معه والعاملين بالملهى الليلي. قالوا أنه ويليام بهديك الليلة شرب عدة كؤوس من المشروبات الكحولية وطلع من الملهى وراح على البيت بسيارته. استمروا الشرطة بالبحث عن أي أثر لويليام أو لسيارته أو أي شيء ممكن يوصلهم لحل اللغز، بس بدون أي فائدة. ما قدروا يلاقوا أي طرف خيط ممكن يساعدهم، ووصلت التحقيقات لطريق مسدود. مرت الأيام والشهور بدون ما يوصلوا المحققين لأي جديد بقضية اختفاء ويليام. وسنة ورا سنة أهل ويليام فقدوا الأمل من إنهم يعرفوا مصيره بيوم من الأيام، وبقي مصيره مجهول لمدة 22 سنة كاملين، لما الصدفة لعبت دورها بكشف الحقيقة. شو اللي صار؟ بعام 2013 كان في شخص ببلدة اسمها لينتانا بولاية فلوريدا عم يطلع على خرائط بعض المناطق على برنامج جوجل إيرث، وبحث عن قرية اسمها ويلنتون كمان بولاية فلوريدا. هالشخص كان سبق وزار هالقرية وراح لعند صديقه اللي عايش فيها، لهيك بحث عنها ليشوفها. وبالصدفة شاف شي غريب، شاف ببركة مياه بالمنطقة جسم غريب وشك إنه سيارة. ولحتى يتأكد اتصل برفيقه بهالقرية وحدد له المكان وطلب منه إنه يتأكد. راح صديقه على المكان ليشوف، بس ما بين معه شي من جانب البركة، لهيك جاب الدرون وصور من فوق واكتشف إنه كلام صديقه صحيح، وفعلا في سيارة بالبركة. مباشرة بلغوا الطوارئ، ولما وصلت سيارات الشرطة على المكان سحبوا السيارة خارج البركة، وانصدموا من الشي اللي لقوه جواتها. لقوا جوا السيارة هيكل عظمي، وتبين انه هالهيكل العظمي بيعود لويليام إيرل مولت اللي اختفى قبل 22 سنة، والسيارة اللي لقوه جواتها هي سيارته. شو تفسير اللي صار؟ ما في تفسير أكيد للموضوع، خصوصا انه فحص الهيكل العظمي ما بيدل على انه تعرض لهجوم من اي نوع، سواء بالسكين او بسلاح ناري. بس طبعا هالشي ما بيأكد بشكل كامل انه ويليام ما انقتل، خصوصا انه مو بقيان من الجثة الا الهيكل العظمي، وهالشي مو كافي لتحديد سبب الوفاة. اللي صار غالبا انه ويليام كان راجع على البيت بعد ما طلع من الملهى الليلي وهو سكران، وفقد السيطرة على السيارة ووقعت ببركة المياه ومات غرق جواتها. واللي بيزيد من احتمالية هالفرضية انه موقع البركة على الطريق بين الملهى الليلي وبين البيت. لما سألوا أصحاب البيت القريب كيف ما انتبهوا لشي غريب لما صار الحادث، كان جوابهم إنه المنطقة اللي فيها البركة كانت لساتها قيد الإنشاء بعام 1997، وبيتهم ما انبنى إلا قبل 9 سنين بس، يعني عام 2010. المفارقة إنه السيارة كانت واضحة على برنامج جوجل إيرث من عام 2007، ومع هيك ما حدا انتبه لها إلا بعام 2019. القصة الثانية من سلوفينيا، تحديدا من العاصمة ليوبليانا، وهي المدينة اللي جرت فيها أحداث القصة. القصة عن بنت سلوفينية اسمها جوليا أدلسك، من مواليد عام 1997.
بيوم من أيام شهر يناير من عام 2019 لما كان عمرها 22 سنة تم نقل جوليا للمشفى بعد ما قطعت إيدها بالخطأ. كيف قطعت إيدها بالخطأ؟ كانت عم تقطع غصن شجرة باستخدام منشار كهربائي دائري وما كانت مركزة، فقطعت إيدها اليسرى قطع كامل بالمنطقة اللي بعد المعصم مباشرة. هالحادثة صارت ببيت صديقها سيباستيان إبراموف، وكان موجود هو وأبوه لما صارت الحادثة، ومباشرة أسعفوها على المشفى. بس كان في شي غريب، نقلوا جوليا على المشفى بدون ما ياخدوا معهم إيدها اللي انقطعت، وهالشي أثار الكثير من التساؤلات. ليش ما أخدوا الإيد المقطوعة معهم على المشفى رغم أنه الأطباء ممكن يقدروا يربطوها بعمليات جراحية؟ هالشي خلى إدارة المشفى يخبروا الشرطة أنه في شي خطأ ومو طبيعي، وفعلا بدت التحقيقات بالقضية. المحققين اكتشفوا شي خلاهم يشكوا أكتر أنه في شي خطأ، وأنه قطع إيد جوليا ما كان حادث إنما كان أمر مقصود. اكتشفوا أن جوليا مأمنة ب5 شركات تأمين مختلفة، وبحال أنها تعرضت لحادث أدى لقطع إيدها شركات التأمين المفروض تدفع لها مبلغ $1,000,000 يعني حوالي $1,167,000. اكتشفوا كمان أنه صديقها إبراموف اللي نقلها على المشفى هو اللي ساعدها بالتأمين بهالشركات. لهيك حطوا المحققين احتمال كبير إنها تكون مؤامرة متفقين عليها هن الاثنين لحتى ياخدوا الفلوس. واللي بيعزز هالاحتمال بشكل كبير إنهم تركوا إيدها المقطوعة بالبيت لما نقلوها على المشفى، هالشي لحتى يحصلوا على أكبر مبلغ ممكن من شركات التأمين، لأنه المبلغ اللي رح تاخده في حال إيدها انقطعت وضلت مقطوعة رح يكون أكبر بكتير من المبلغ اللي رح تاخده في حال إيدها انقطعت وتم علاجها وربط الإيد. بس كل هالحكي كان مجرد شكوك عند المحققين، وما كان في أي دليل ملموس بيثبت هالشي. ولسوء حظ جوليا وصديقها ما تأخروا المحققين بأنهم يلاقوا الدليل اللي عم يدوروا عليه. بعد تفتيش هاتف إبراموف اكتشفوا المحققين أنه بالأيام اللي سبقت قطع إيد جوليا كان عم يدور على الإنترنت عن الأطراف الصناعية، وهالشي بالنسبة للمحققين بيأكد أنه حادثة قطع إيد جوليا كانت عبارة عن خطة احتيال على شركات التأمين. بدت المحاكمة وكان في 3 متهمين، جوليا وصديقها إبراموف ووالدو كولاريتش اللي تبين أنه متآمر معهم. كانت جوليا تروح على جلسات المحاكمة بملابس أنيقة وهي مغطية إيدها. بيقول محامي جوليا كيف ممكن بنت مصرة أنها تكون جذابة حتى بقاعة المحكمة تقدر تتسبب بهيك ضرر لجسدها وهي متقصدة هالشي. ادعت جوليا أثناء المحاكمة إنها بريئة وقالت أنا الوحيدة اللي بعرف كيف صار الحادث، شبابي اتدمر ومستحيل أعمل هيك بحالي لأنه ما حدا بيحب يخسر إيده. بالنهاية حكم على كولاريتش والد إبراموف بالسجن لمدة عام واحد مع وقف التنفيذ، وحكم على ابنه إبراموف بالسجن لمدة 3 سنين. أما جوليا فحكم عليها بالسجن لمدة 2 سنين، ولحسن حظها رح تقضي فترة سجنها بإيدتين مو بإيد واحدة، لأنه الشرطة راحوا على بيت إبراموف مباشرة بعد الحادثة وجابوا الإيد المقطوعة، ونجحوا الأطباء بإعادة ربطها. برأيكم جوليا كانت متقصدة إنها تقطع إيدها أو الموضوع كان مجرد حادث؟ اكتبوا لنا رأيكم بالتعليقات، ولايك للفيديو لحتى يظهر بالمقترحات لأكبر عدد ممكن من المشاهدين، وشاركوا الفيديو مع أصحابكم. هاد كان كل شي لليوم، شكرا على المتابعة، سلام.